رعب ولاية حماة، عاصمة الارهاب، الراب شتم على طيز الحدث ابو رعد الحمصي. عبد صالح الحمو عنده بيك. ولك عاللحن يا خاريط. ما في خاصم نزل ضدي ولا معك على التحدي يا ابو راعد، انت قدمين نزلك ضدي، رديت على اول رد، طب الرد الثاني وين؟ انا طالب همك لهون عندي، تغلط مالك ما فكي مني، تهرب وتلم شرفك لا تعتبرها مني فكي، عملت حالك رب الراب والمنتجات يا ابو راعد، منتجاتك ورابك بيخري، من سمعت باسم ابو صالح الحموي هربت وفكرتها فكي، الليلة نازل لساتي وضاربها باختك وانت منك قدي، لو مانك شامل ما طلعت على اختك وشخيت عليها شي اكيد راح تنبعص من دساتي، لا تخليني ذكرك بالماضي وقول لك شلون هربت وزحفت من راباتي، والليلة مع اختك وانت يلا يلا بالزاوية.